في وقت من الأوقات العلماء كانوا فاكرين إن الواقع حاجة ثابتة، إن اللي بنشوفه هو الحقيقة، لحد ما حصلت تجربة خلت سؤال واحد بس يقلب كل ده: هو إحنا عايشين الواقع ولا مجرد نسخة منه؟ دي بداية القصة. خلينا نبدأ بحقيقة صادمة. عقلك مش بيشوف العالم زي ما هو. العين بتاخد ضوء، الأذن بتاخد ذبذبات، لكن اللي انت حاسس بيه لون، صوت، إحساس، ده كله ترجمة. يعني ببساطة انت عايش جوه نسخة الدماغ عاملها للواقع، مش الواقع نفسه. في معامل علم النفس العصبي اتعملت تجربة غريبة جدا. ناس اتحطت في غرفة من غير صوت، من غير ضوء، من غير إحساس بالزمن. بعد شوية العقل ابتدى يعمل حاجة مرعبة، ابتدى يخلق واقع. ناس سمعت أصوات، وناس شافت أشكال، ناس حست إن في حد واقف معاها. العلماء اكتشفوا إن العقل لو فقد الواقع هو بيصنعه. في مرضى اتعرضوا لإصابة بسيطة في المخ، مش فقدوا وعيهم ومش فقدوا ذكائهم، لكن فقدوا الإحساس إن العالم حقيقي. كانوا شايفين كل حاجة بس حاسين إنها مش موجودة، يعني زي حلم وانت صاحي. والمرعب اللي حصل بعد كده مش وهم، ده خلل بسيط في طريقة الدماغ وهو بيعرض الواقع. في تجربة تانية اتعملت باستخدام مراية. الشخص يفضل باصص لنفسه في ضوء، بس الضوء دوت خافت لمدة طويلة. بعد شوية الوش يبتدي يتغير، الملامح كأنها بتسيح، والإحساس بالأنا يبتدي يضيع. ناس قالت حسيت إني مش الشخص اللي في المراية. وده خلى العلماء يسألوا: هو إحساسنا بنفسنا جزء من الواقع ولا مجرد قصة العقل بيحكيها؟ لو الواقع بيطلع من المخ، ولو الإحساس بالنفس قابل إنه يتكسر، يبقى السؤال المرعب: هل الواقع ده حقيقة مطلقة ولا مجرد اتفاق بين مليارات العقول؟ وإيه اللي يحصل لو عقلك خرج من الاتفاق ده؟ يمكن الواقع مش حاجة بنعيشها، يمكن حاجة بنصدقها. ويمكن أخطر سؤال مش إيه هو الواقع، لكن الواقع لو اتكسر هتفضل أنت مين؟ دي كانت بداية القصة، ومش كل قصة لازم تنتهي بإجابة.